مرحبا بكم في الحلقه الثانيه من حلقات لا فولتامبيرومتري الى بولاروغرافي. ملي شفنا لو مونتاج اكسبيريمونطال ديال لا فولتامبيرومتري ولا بولاروغرافي قلنا بلي اننا كناجوتيو لا سوليسيون ديالنا واحد الكتروليت سيبور. دونك اشنا هو لو رول ديال هذا الكتروليت سيبور؟ اول حاجه خاصكم تعرفوها انه هذا الكتروليت سيبور عنده جوج ديال لي كاركتيرستيك تري امبورطونط. لا بروميير سي كو il fixe la force ionique de la solution، بمعنى لا كونسونطراسيون ديالو في لا سوليسيون كتكون كبيره بزاف. بعض المرات لا كونسونطراسيون ديالو كتكون كبيره من 50 حتى ل 100 مره كبر من لا كونسونطراسيون ديال لاناليت ديالك في لا سوليسيون. Donc la concentration ديالو كتكون كبيره بزاف ce qui conduit à la fixation de la force ionique de la solution. La deuxième caractéristique c'est qu'il ne doit pas réagir dans le domaine du potentiel étudié، بمعنى في هذاك الدومين ديال البوتونسيال اللي غاتابليكي، لان قلنا بان كنابليكي واحد البوتونسيال باش اننا نفرضوا على لاناليت ديالنا يتوكسيدا او لا يتغيدوا. دونك في هذاك الدومين ديال البوتونسيال اللي غنابليكي داكوغ هذا الالكتروليت سيبور ما خاصوش يتوكسيدا او لا يتغيدوا، خاصو يبقى انرت. باش نفهموا لو رول ديال الالكتروليت سيبور خصنا نفهموا واحد الحاجه، خصنا نفهموا كيفاش لي زيون في لا سوليسيون كينتقلوا لا سيرفاس ديال الالكترود، لانه او نيفو ديال لا سيرفاس فين كيطراو لي رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون. دونك لي زيون سون اوبليجي باش انهم يديبلاساو لا سيرفاس ديال الالكترود. دونك كيفاش كيديبلاساو؟ ناخذ باغ اكزومبل هذا ان بيشير، داكوغ، فهاد البيشير حطيت واحد الالكترود. دونك كيفاش غينتقلوا لي زيون؟ باغ اكزومبل ناخذ مثال في لا سوليسيون عندي دي زيون ديال باغ اكزومبل بي بي دو بلس، داكوغ، PB2+. Donc هاد لي زيون PB2+ خاصهم يديبلاساو لا سيرفاس ديال الالكترود باش يتغيدواو سولون هاد لا رياكسيون PB2+، دونك بلس 2 الكترون غيعطيونا دونك PB. دونك كيفاش غيديبلاساو من لو ميليو ديال لا سوليسيون فيغ لا سيرفاس ديال الالكترود؟ كاين ثلاثه ديال لي مود دو ترونسبور. Le premier mode de transport هو la migration، واللي كيعني le déplacement se les fait d'un champ électrique. بمعنى هاد لي زيون اللي عندي في لو ميليو ديال لا سوليسيون غيجيو لا سيرفاس ديال الالكترود se les fait ديال واحد دو شون الكتريك. كيفاش؟ دونك كنعرفوا بان الالكترود اللي شارجي دونك نيجاتيفمون، يعني فيه دي زيليكترون. دونك هاد لي زيليكترون يعني شارج نيجاتيف افيك شارج بوزيتيف، كنعرفوا ديما بلي شارج بوزيتيف شارج نيجاتيف كاينه واحد لاتراكسيون. دونك هاد لي شارج نيجاتيف افيك هاد لي شارج بوزيتيف غيشكلوا لنا واحد لو شون الكتريك سكي فا بوسي هاد لي زيون دونك بي بي 2 بلس باش انهم يتحركوا جهه ولا لا سيرفاس ديال الالكترود. دونك هذيك لاتراكسيون هي اللي غتدفع هاد لي زيون يدوزو لا سيرفاس ديال الالكترود. Le deuxième mode de transport هو la diffusion، واللي كيعني le déplacement sous l'effet d'un gradient de concentration. اشنو كنعنيو gradient de concentration؟ tout simplement يعني واحد différence ديال la concentration، واللي هي حاجه نورمال. علاش؟ لان في لو ميليو ديال لا سوليسيون لي زيون لا كونسونطراسيون ديالهم كتبقى ريلاتيفمون فيكس، ما كيطرا لهم حتى حاجه، ما كيتكونسوماو، ما كيتغياجاوش، دونك ما كيطرا لهم حتى حاجه. دونك لا كونسونطراسيون ديالهم غتكون فيكس، ريلاتيفمون فيكس. الوغ كو لا كونسونطراسيون او نيفو ديال لا سيرفاس ديال الالكترود كيفاش غتكون نازله. علاش؟ لان او نيفو ديال لا سيرفاس كتكون لا رياكسيون دوكسيداسيون ولا لا ريدكسيون اللي عندك. في هذا اكزومبل مثلا او نيفو ديال لا سيرفاس كطرا لينا هاد لا رياكسيون، كاينه هاد لا رياكسيون كي سو ديغول. دونك لي زيون ديال بي بي 2 بلس كيتكونسوماو، دونك لا كونسونطراسيون ديالهم كتنزل، وهذا الشيء اللي كيعطينا هاد الديفيرونس ديال الكونسونطراسيون. دونك هذاك الديفيرونس دو كونسونطراسيون هو اللي غيدفع هاد لي زيون اللي كاينين في الميليو ديال السوليسيون يدوزوا لهاد الجهه باش يحققوا واحد ليكيليبر. داكور. Le troisième mode de transport هو la convection، واللي كيعني tout simplement l'agitation، بمعنى الا كتاجيتي او لا كتحرك لا سوليسيون ديالك فراه اوتوماتيكمون لي زيون اللي عندك في لو ميليو ديال لا سوليسيون غيديبلاساو فيغ لا سيرفاس ديال الالكترون. حنايا في لا فولتامبيرومتري او لا بولاروغرافي اون سانتيريس تو سامبلومون ا سو مود لا ديفيزيون. ما كتهمنا لا ميغراسيون ولا لا كونفيكسيون، دونك هاد جوج خصني نحيدهم. دونك لا كونفيكسيون باش نحيدها سهله، il se fait انني ما ناجيتيش لا سوليسيون ديالي، ما نحركهاش، دونك وهكايا لا كونفيكسيون حيدتيها تو سامبلومون. ماتنون كيفاش غنحيد لا ميغراسيون؟ هذا اولا هنايا كيجي الدور ديال الالكتروليت سيبور، ولكن كيفاش كيحيد لا ميغراسيون؟ مثلا في هذا ليكزومبل اللي كنا خدامين فيه ناخذوا ان الكتروليت سيبور. باغ اكزومبل غناخذ KCl اولا ان HCl. دونك في لا سوليسيون عندي غيكونوا لي زيون ديال K بلس و لي زيون ديال Cl موان. متفقين؟ قلنا في الاول بلي ان لا كونسونطراسيون ديال الالكتروليت سيبور كتكون كبيره، كنستعملوه افيك ان لارج اكسي. دونك الا اعتبرنا باغ اكزومبل بان لا كونسونطراسيون او لا بان لي زيون K بلس راه كبر 50 او 100 مره من لا كونسونطراسيون ديال لاناليت ديالي، بمعنى ان كل ايون ديال بي بي 2 بلس راه كاين 50 ايون ديال K بلس، بمعنى لي زيون ديال K بلس و سي هما اللي دومينون في لا سوليسيون، هما اللي مهيمنين. دونك
au lieu d'un champ électrique qui dare ما بين l'électron ou ما بين la charge moins avec Pb2+, غيدار ما بين la charge moins avec K+, لأن هو اللي دونك مسيطر في لا سوليسيون. دونك هاد لي زيون K+ غيجيو دونك غيدوروا على هاد الالكترود وغيفورميو واحد لاكوش دونك اوتور ديال الالكترود. دونك هاد لاكوش هادي هي اللي غتستوبي لا ميغراسيون ou le déplacement des ions Pb2+ sur l'effet de l'attraction ou le champ électrique. Et comme résultat, on peut dire que le rôle de l'électrosupport, il permet de rendre la migration des espèces redox négligeable et leur transport dans la solution s'effectue seulement par diffusion.